السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. في ناس قالوا لي يا باشمهندس إحنا بنبقى عايزين نعمل انفيرمنت أو بيئة خارجية بس بدون يعني بشجر وكلام زي كده وحركات زي كده، بس بيواجهنا مشكلة إن إحنا الفايل عندنا بيبقى تقيل، وإن إحنا يعني ما بنعرفش نتحرك في الفايل، خاصة لو الناس إمكانياتهم على قدها، إمكانيات الأجهزة بتاعتهم على قدها شوية. تمام؟ طيب هنتصرف إزاي في الكلام ده؟ النهارده إن شاء الله انا جايب لكم سكريبت خفيف ظريف لطيف ان شاء الله رب العالمين يفيدكم ويفيدنا جميعا. فايده السكريبت ده انه ما بيتقلش الفايل، ما بيزودش عدد البوليجون، وبيخليك تعمل كميه، او مش كميه، يعني بيخليك تعمل ظلال اضاءه وظلال شجر، كانك حاطط بالظبط شجر بره وعامل شغل بره الايه، بره الشغل بتاعك او بره الفراغ بتاعك. طيب خلينا كده نتعرف على اسمه الاول، وهو اسمه دابلت لايت جنريتور. تمام، ممتاز جدا. هنسطبه. طريقه تسطيبه ازاي؟ طبعا لازم نكون قافلين كل الماكس بتاعنا. تمام، وهنيجي نقول له والله كوبي بهذا الشكل، وهنيجي نقول له والله هنا هناخده في السي، ونيجي نقول له والله بروجرام فايل بس وليكن مثلا على 2015. هنروح على سكريبت. تمام اهي، نيجي نقول له بيست. انا طبعا هنا كنت مسطبه في الاول بس مش مشكله، نسطبه تاني ونيجي نقول له كونتينيو. تمام، وهنعمل ايه؟ هنفتح الجوجل، عفوا هنفتح الماكس. تمام، ران از ادمنستريتور. تمام، كليك يمين كليك يمين وران از ادمنستريتور. طيب كده الماكس فتح معانا، بس انا عشان كنت مسطب دي ممكن نعمل ديليت للبوتن ده اهو. يس تمام كده اهو، وهاجي اقول له والله ران سكريبت. تمام، وتمام كده الدنيا معايا ماشي، مش مشكله، اوكي. واخش على الكاستمايز يوزر انترفيس، هاجي اقول له والله يديني على التول بار هنا بدل السكريبتس، هتخش هتلاقي الاركفيز تولز. تمام كده اهو، الاركفيز تولز، وهتيجي تقول له اوكي. ادي كده عندنا السكريبت عفوا ظهر. هتاخده دراج دروب هنا جنب السكريبتات بتاعتك، وتيجي تقول له زي الفل كده يعتبر سطبناه. تمام، هنخش بقى على المشهد بتاعنا اللي هو ده. انا كنت عامل مشهد. تمام، وهنشوف هنظبط ازاي وهنشتغل عليه ازاي. كده ده الفايل اللي احنا هنشتغل عليه ان شاء الله. تمام، انا كنت حاطط هنا اضاءات بهذا الشكل زي ما حضرتك شايف. تمام، فانا هاجي اقول له والله لا شيل لي كل الكلام ده، هاجي اقول له ده ديليت. تمام، وهنا كده سيلكت سنجر، هقول له ديليت. تمام، بمنتهى البساطه كده انا شلت كل حاجه. تمام، هنا اهي دي كورونا بس اهي، بس ضعيفه يعني، مش مشكله. تمام، وهاجي اقول له والله هنا انا عايز بقى افتح السكريبت ده واشوف بيشتغل لي ازاي. مبدئيا كده طبعا هو هنا سنتيمترز، عشان خاطر انت هنا الوحدات بتاعتك بتبقى سنتيمتر. تمام، يعني خلوا بالكم هنا يا باشمهندسين. تمام، ان اللي هنا ده اليونت سيت اب بتاعتك سنتيمترز من جوه. تمام، لازم تكون واخد بالك من الكلام ده. طيب ممتاز. هاجي اقول له والله هنا دي اول حاجه دبلت لاين جان، وفي هنا كاستم مابس، وفي هنا ترانسفورم. هنعرف كل واحده فيهم على حده، دول الاوبشنز بتاعته بمنتهى البساطه. اول حاجه هنا هو دبلت لايت بلان. تمام، فتحناها ظهرت لي حاجه كده اهوت، يعني طويله عريضه. ايه دي؟ ده اللي هنعرفه دلوقتي. هنا بيقول لك كريت سن اند سكاي، ديت يعني اكيد بسهوله اللي احنا كنا عاملينه من شويه. تمام، وهنا عملنا كرييت سن اند سكاي. تمام، تمام جدا. طبعا مجرد ما عملت كرييت سن اند سكاي يعني كده السكاي بتاعت الشمس اللي احنا لسه ضايفينها دلوقتي عملت ريبليسمنت للسكاي اللي في الانفايرمنت بتاعتنا، فبالتالي الدنيا هنا اتغيرت. تمام، تمام جدا، ممتاز. بعد ما عملنا كده هنبدا بقى ان احنا نحرك الديستنس بتاعتنا دي، المسافه بتكون مثلا هنا 99 متر مثلا، ده ابعد نقطه ممكن الشمس توصل لها في السكريبت ده مثلا. وهنيجي نقول له والله هنا والله احنا عايزين اون او اوف للشمس بتاعتنا، ده بمنتهى البساطه. تمام، وهاجي اقول له والله الهايت انجل بتاعتك هنا احنا مش عايزينها بهذا الشكل، احنا عايزينها مثلا ولتكن ب مثلا ولتكن 14 مثلا، زي ما كنا عاملينها. الروتيت انجل بتاعتك تبقى 14، الهايت انجل عفوا تبقى 14.
14 مثلا و2 زي ما كنا عاملين الارقام بتاعتنا. وهنا الروتيت مثلا ممكن تبقى 43 او ممكن تبقى بهذا الشكل. تمام. بالسالب ممكن تبقى سالب. طبعا احنا مش نسينا ان احنا نشيل ديت، سوري معلش. تمام كده تمام زي الفل. فهنيجي نقول له والله هنا دي كده 8 مثلا بهذا الشكل مثلا يعني. ده اللي احنا كنا عاملينه. هنا السايز بتاعنا ممكن على حسب بقى ما حضرتك تكبره عشان خاطر الحواف بتاعتك تبقى اكثر اريحيه شويه. هنا طبعا ده ممكن نخليها نص، 4 من 100 ده قليل قوي، ممكن نخليها نص. تمام بهذا الشكل ماشي انا موافق. تمام. الشمس اي نعم شديده قوي، طبعا انت ممكن تقللها خليها 1 زي ما حضرتك تحب. تمام ولتكن بهذا الشكل. بس عايزين مثلا احنا نخليها 3 مؤقتا بس. وهنيجي نقول له والله اديني بقى ضيف لي هنا يعني احنا كده يعتبر خلاص الكلام ده كله اتاكدنا منه او احنا ده درسناه قبل كده اساسا في اللايت سيتنج بتاعت الورش اللي كنا بناخدها قبل كده. طيب تمام. ودي مجرد حركات او تحركات زاويه الشمس عن الشغل بتاعنا. تمام تمام جدا ممتاز. طيب طبعا هنا لو عاوز تدوس كلير بتمسح الليله كلها زي ما كانت في الاول خالص. تمام عشان كده هنقول له كريت سم نفس الفكره. تمام تمام جدا ماشي. هو هنا بيكريت على اخر حاجه انت حضرتك عملتها. تمام ممتاز. طيب دلوقتي انا عايز مثلا اضيف وليكن مثلا حاجه بهذا الشكل. انا دلوقتي دوست على كليك. تمام وهدوس في الفيو بورد بتاعي كليك بس ما اعملش اكتر من كده. تمام اوكي. وهقول له اديني كده بهذا الشكل. شوف مجرد ما بدات ان انا بس احط الشجره بتاعتي بدات الدنيا تظبط معايا، او بدات الشجره تظبط، او هي مش شجره اساسا هي مجرد بلان عليه شجر. تمام اهي زي ما هي حضرتك كده. وبعد كده بتبدا ان انت تنزلها بالمحاور بتاعتك. ممكن هنا بهذه الطريقه مثلا نقول دي هايت سelection دلوقتي، وهفهمكم دي كانت ايه اصلا. تمام بس نخلص الاول النقطه ديت اللي بنشرحها وهنمسك دي. وهاجي اقول له والله اديني هنا سكيل. ممكن نعملها بطريقتين. ممكن نعملها عن طريق كده. تمام هذا الشكل. تمام وممكن نرجع تاني كنترول زد ونيجي نقول له والله ممكن نعملها عن طريق الترانسفورم دي. الترانسفورم دي ايه؟ تمام دي عباره عن ميرور، ان انت تعمل ميرور. بص انت لو خدت بالك من هنا كده اهو، شوف دي اتغيرت ازاي. ممكن ان انت ترجعها تاني ميرور، او ممكن ان انت تخليها تعمل هنا اهوت المحاور بتاعتك الموف بتاعك من هنا تخليها تبدا ان انت تحركها كده. تمام او ان حضرتك تعمل لها روتيت. شايف حضرتك كده الروتيت بتاعك شكله عامل ازاي. تمام او ان حضرتك نعمل لها سكيل. تمام زي ما حضرتك شايف كده تبدا ان انت تكبرها او تصغرها. تمام بهذا الشكل. احنا طبعا هنرجع على الصفر. طيب يبقى انا مش عامل لها سكيل من هنا في الحاله دي. ممكن ما اعملهاش سكيل من الحاله دي. ممكن اعمل لها سكيل لان السكيل ده بيكبر الاربع ابعاد كلهم او الاربعه بوينت بتوع البلان بيكبرهم مره واحده. يعني انت مثلا لو جيت قلت سكيل اهو شوف بيكبر الايه البوينتس كلها مره واحده. وده احنا مش مطلوب مننا يعني، او مش شرط ان حضرتك تستخدمه يعني. تمام فانت ممكن تصغرها كده شويه طبقا لشكل الكلام بتاعك. تيجي تقول له والله مثلا ولتكن بهذا الشكل. تمام تبدا ان انت بقى تظبط شكل الحواف بتاعتك بتاعت الشمس. ممكن تقول له والله انا عايزها مثلا 5. تمام والله لا انا عايزها مثلا 10. فهمتني؟ انا عايز مثلا دي تزيد معايا تبقى 5 من 1000، عفوا 5 من 10. تمام بهذا الشكل. بس ممكن تخليها لحد ما 1 أو 2 بس بلاش 1 عشان خاطر الدنيا ما تبقاش الحواف بتاعتك قاتلة يعني حواف شارب أوي. تمام فاحنا ممكن نخليها 2 تبقى بهذا الشكل. تمام عايز تصغرها عايز تكبرها ممكن انت تكبرها بهذا الشكل. تمام وتبدأ ان انت تنزلها بحيث ان انت
الجزء بتاع جذع الشجره ده ما يبانش معاك. تمام. وتبدا ان انت تقدر تلعب فيها زي ما حضرتك عايز. ده كده بمنتهى البساطه. تقدر بقى انت تختار اي نوع شجره من اللي حضرتك عايزهم. تمام. ولتكن مثلا دي، تقول له والله برضه نفس الفكره، كليك كليك. تمام. وتمسح دي، تيجي تقول له والله تعالى هات دي كده، وتيجي تقول له هنا موف بهذا الشكل. تمام. تيجي تقول له ستارت بهذا الشكل مثلا. شايف شكل الشجر وراك عامل ازاي؟ تمام. وده هيبقى بمنتهى البساطه. تمام. تمام جدا. طيب انا دلوقتي انا مش عاجبني ال 16 نوع من الشجره دول، من الشجرات دول انا مش عاجبني. اعمل ايه؟ والله قال لك ماشي يا سيدي، في طريقه ان انت تعمل كاستم مابس. تمام. عن طريق ان انت تختار المابه تعمل لها لود او كرييت. تمام. هيفتح لك الديسكتوب بتاعك او سطح المكتب بتاعك. تمام. ببساطه هتروح تيجي تقول له والله انا هختار شجره. تيجي تقول له 3 بي اس دي. تمام. وتختار شجره، بس شرط ان الشجره تكون هي الشغل بتاعك يبقى الخلفيه سوداء والشجره نفسها بيضاء. نفس الكلام ما هو موجود في لو جيت مثلا عملت كده نفس الكلام ده. تمام. بحيث ان هو يفهمها ويترجمها بهذه الخلفيه. تمام. تمام جدا. طيب يا شباب، دلوقتي دي الصوره اللي جبناها تمام من جوجل كروم بتاعنا على نتيجه البحث. هندخلها ازاي؟ نقول له والله لود. تمام. وهنيجي نقول له والله ادخل عندنا بهذا المنظر، وندوس كليك في الفيو بور في اي حته. تمام. وهنيجي نقول له والله مش دي كده بهذا الشكل، ولكن هنا هنبتدي ان احنا نكبرها بقى شويه. طبعا ممكن نكبرها عن طريق زي ما اتفقنا الكلام ده كده، او ان احنا ممكن نكبرها المره دي بقى عن طريق السكيل بتاعنا بهذا الشكل. تمام. شايف زي ما حضرتك شايف كده اهي. تمام. تيجي تقول له والله مشيها لي كده شويه، تبدا ان انت تظبطها بحيث ان هي توصل للشكل بتاعك. بس شايفين هنا هو الكلام ده متكرر عندنا. تمام. يعني احنا مثلا لو جينا قلنا هنا في وجينا هنا بصينا، هتلاقي هنا الفيو بورت بتاع، او عفوا هتلاقي هنا البلان بتاعك محتاج يتضاف له يو في ماب. فانت هتيجي تقول له والله ببساطه شديده جدا يو في ماب. تمام. في احيانا شجر عشان خاطر بس الشجره دي سكيلها والريزوليوشن بتاعها صغير، فبالتالي محتاج ان انت تعمل لها سكيل، او عفوا محتاج تعمل لها يو في ماب. طيب ممتاز. انا هاجي اقول له والله اديني كده بهذا الشكل، هاتها لي مثلا كده، ووريني في السي بقى هنا اهو كده. ندوس سي ونيجي نقول له والله وريني كده الشكل عندك بقى عامل ازاي بقى هذا الشكل. تمام. حضرتك هتيجي بقى تنزلها، عايز تنزلها، عايز توديها مثلا كده. تمام. بهذا الشكل، عشان خاطر ان انت تقدر بقى تجيب اي شكل انت حضرتك عايزه وتتعامل معاه. بس زي ما اتفقنا شرط ان لازم تكون الخلفيه سوداء والشجره نفسها لونها ابيض عشان خاطر السكريبت يفهمها. تمام كده. تمام جدا. بمنتهى البساطه. هنرجع بقى للنقطه بتاعه اللي انا كنت عامل لها هايد سelection اللي هي دي. تمام. دي كانت ايه فايدتها؟ هنروح نيجي نقول له والله مثلا دي كانت شكل الانفيرمنت بتاعتي اللي انا حاططها بره، على اساس ان قال يعني في شجر بره. طب انا دي عملتها ازاي؟ بمنتهى السهوله. مجرد ان انا عملت لايت ماتيريال. تمام. اهي كورونا لايت ماتيريال، وقلت له والله خلي لي لونها بهذا الشكل، اللون الابيض عادي، والانتنسيتي بتاعتها خليتها 3، وحطيت المابة هنا بهذا الشكل. ده كل اللي انا عملته. تمام. يعني انت حضرتك لو جيت مثلا جينا قلنا والله انا عايز الكلام ده اهي، ده شكل الماتريال بتاعتنا. تمام. فانا ضفتها بقت بهذا الشكل. طبعا اتجاه الشمس احنا ممكن نظبطه بقى والكلام اللي زي كده. انا بس ان انا كنت اوري حضراتكم شكل السكريبت عامل ازاي، وتقدر ان انت ازاي تطبقه على شكل الانفيرمنت بتاعتك اللي انت هتعملها بمجرد صوره. دي كانت مجرد اسطوانه وحطيت عليها الكلام ده، حطيت عليها الماتيريال ده ببساطه شديده جدا. ده كده كان شرح السكريبت بمنتهى السهوله، وحضرتك بقى تقدر انت تجرب فيه. طبعا هسيبه لكم في قناه التليجرام. قناه التليجرام ان شاء الله هتلاقوها في الديسكربشن بتاع الفيديو. تمام. هتخشوا عليها وتقدروا تحملوا السكريبت ده بمنتهى السهوله. تمام.
ده كان ببساطة شكل السكريبت، وإن شاء الله أشوفكم في محاضرات ودروس جديدة، وكنت مبسوط جدا معكم النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.